السلام عليكم ورحمة الله، كيف الشباب؟ شو الأخبار؟ وخلينا نكون متفقين على نقطة، وهي إنه لما بدنا نعمل تجميع بميزانية قليلة أو حتى متوسطة، فأفضل خيار لنا هو سوق المستعمل، مما يعني إنك رح توفر ميزانية، فبالتالي رح تختار قطع أقوى وأفضل. أو حتى في بعض الأحيان أنت بتكون مقيد أصلا بسوق المستعمل وما بتقدر أصلا تشتري القطعة الجديدة، مثل حالتنا بهالفيديو، بحيث بالفيديو رح نسوي تجميعة فيها قطع توقف إنتاجها أصلا من زمان، فمستحيل تلاقيها القطعة الجديدة، فبتضطر إنك تشتريها أكيد مستعمل. ونعم صحيح، بعد ما سوينا تجميعة $600 صار وقت إن نسوي تجميعة بقيمة $250. أكيد طبعا، لأنه على هالقناة نخدم جميع فئات الجيمر، سواء ميزانيتك عالية أو متوسطة أو حتى منخفضة، أو حتى تجميعات المطفرين رح نعمل قريبا تجميعة بقيمة $20. نعم. أما بالنسبة لتجميعة اليوم فرح تكون موجهة لفئة الجيمرز اللي بيلعبوا على دقة 1080p مع معدل إطارات بمعظم الألعاب تقريبا 60 إطار بالثانية، يعني رح تأمن 60 ل 70 فريم بمعظم الألعاب. فبالمناسبة إذا حبيت تشتري هالتجميعة جيب معها شاشة تكون 60 هرتز أو 75 هرتز. فبدون كثرة مقدمات وحديث جانبية، أعطينا زر اللايك، اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات، وإذا عندك أي سؤال أو استفسار فبعث لي على حسابي بالإنستغرام، طالع لك بأعلى الشاشة وموجود بصندوق الوصف. فبدون أي تأخير وبسم الله خلينا نبلش. وتمام جدا، خلينا نبدأ مع أول قطعة معنا بهالتجميعة، واللي هي والمعالج اللي اخترته اللي هو الاي 5 ال 4460. هالمعالج من الجيل الرابع، مما يعني انه مبني على معمارية الهازويل. هالمعالج صدر تقريبا بال 2013، نعم قديم لكنه لا زال متوفر بالسوق بكثرة، والأهم من ذلك إنه بسعر جدا ممتاز مقابل أدائه الجيد جدا. تعالوا نشوف مواصفات المعالج سوا. هالمعالج زي ما حكينا جيل رابع، أكيد مبني على معمارية هازويل، بيجي بدقة تصنيع ل 22 نانومتر، وبيحتوي على 4 كور 4 ثريد، سرعة البوست أو الماكس فريكونسي 3.4 جيجا هرتز، أما البيس ف 3.2 جيجا هرتز، وبيسحب طاقة هالمعالج 84 واط. طيب هيك شفنا المواصفات الأساسية واللي بتهمنا بالنسبة للمعالج. نحكي بشكل سريع وملخص عن المعالج. بقدم أداء مش راح أقول لك ممتاز أو لا، يعني بيعطيك حاجتك وزيادة على ألعاب ال 1080p، يعني ومع 60 فريم ممتاز جدا مقابل سعره. طبعا نقطة جدا مهمة إنه بيجي المعالج على سوكت ال LGA 1150. فالمهم بالنسبة لهالمعالج بتحصله بالسوق بسعر ال $25 تقريبا مع مروحة التبريد تاعيته الستوك. اما بالنسبه للسعر الموجود بهالموقع فنساك منه شوي لانه مبالغ فيه، يعني انا حاط الموقع هون بس عشان نشوف الصور التوضيحيه ومواصفات المعالج والى اخره. اما بالنسبه لسعر السوق الفعلي فهو ارخص بكثير من هيك، فلا تعتمد سعر الموقع هون ابدا. انت شوف المواقع اللي ببلدك اللي بتبيع قطع مستعمل، او على فيسبوك ماركت بليس بتلاقي شو ما بدك قطع مستعمله باسعار جدا ممتاز. فخلينا نضيف معنا على الآلة الحاسبة سعر المعالج، واللي هو تقريبا بتحصله بحدود ال $25، يعني أقصى حد ممكن تحصله ب $30 أقصى حد، يعني مع مروحة التبريد تاعيته كمان. طبعا ننتقل الآن أكيد طبعا للمذر بورد، وبما إنه اخترنا معالج اللي هو الجيل الرابع من انتل اللي هو بيجي على سوكت ال LGA 1150، فأكيد طبعا رح نختار بورد على سوكت ال LGA 1150. فبإمكانك تختار بورد ال H81 أو ال H85، فأنت اختار أي بورد بماركة كويسة جيدة على سوكت ال LGA 1150. فأنا هون حطيت لك خيارين. أول خيار اللي هو الجيجا بايت GA H81M S1، طبعا اسمها جدا معقد ما علينا. بتيجي زي ما حكينا على السوكت تاع المعالج، وبتحتوي على مدخلين للرام. ماذر بورد يعني بسيطة من الآخر، ماذر بورد بسيطة بتلبي لك احتياجاتك، تشبك عليها المعالج، كارت الشاشة، الرامات، أمورك مية مية. ويعني المداخل برضو موجودة الأساسية، الصوت ومنافذ اليو اس بي والإيثرنت، ويعني أكيد طبعا الأمور الأساسية. يعني ماذر بورد قديمة، يعني مش راح تتوقع منها إضافات وإلى آخره. أما بالنسبة للخيار الثاني فهو من شركة أسوس، واللي هي ال H81MK LGA 1150. اوكي برضه نفس الاشي بالضبط، ماذر بورد بسيطة جدا، ما فيهاش اي امور رفاهية او RGB مثلا او انظمة حماية زيادة والى اخره، لا، امورك البسيطة فقط والاساسية. فبرجع وبقول لك انه اي بورد بتلاقيها على سوكت ال LGA 1150 تكون ماركة محترمة وكويسة فاخذها وامورك تمام التمام. فبالنسبة لسعر هالبوردات بتحصلهم بحدود $30 مستعمل طبعا. فخلينا نضيف معنا على الآلة الحاسبة $30. ننتقل للقطعة اللي بعدها معنا واللي هي الرامات. كنت صراحة ناوي اختار حبة واحدة 8 جيجا بايت،
إلا إنه بالوقت الحالي صراحة برشح إنك تختار 16 جيجا بايت. أصلا فرق السعر يعني مش كثير كبير، يعني سعر الرام الواحدة بتحصلها DDR3 طبعا بحدود $10 مستعمل ويمكن أقل كمان. فبالتالي يعني زيد لك كمان $10 خص 16 جيجا بايت راح تفرق معك بالأداء جدا جدا. وخصوصا إنه بالأيام هاي صراحة جميع الألعاب أو حتى الويندوز نفسه صار يتطلب على الرام أكثر. فعندك مثلا هالماركة هاي الكروشيال 8 جيجا بايت DDR3 بسرعة 1600 ميجا هرتز. فانت تختار اي رام تكون DDR3 طبعا عشان تركب على البورد. واهم اشي طبعا انه تكون ماركة جيدة، يفضل انها تكون ماركة جيدة. عندك كروشيال، عندك هايبر اكس، عندك جي سكيل، عندك كثير ماركات. فمهم جدا انك تجيب حبتين 8 جيجا بايت مش واحدة 16 جيجا بايت عشان تقنية الدول شانل وحتى تستفيد من اقصى سرعة وافضل اداء. فخلينا نضيف معنا $20. ننتقل الان لكرت الشاشة، وكرت الشاشة اللي راح يكون معنا اللي هو الجي تي اكس 1650. هالكرت صدر تقريبا بال 2019 لكنه لا زال لوقتنا الحالي بقدم أداء جدا ممتاز ومتوفر أصلا بكثرة، وممكن تحصله جديد نعم، ولكن طبعا اشتريه مستعمل. فكرت يعني شعبيته صراحة بعدها ممتازة جدا، بل بالعكس شعبيته قاعدة بتزداد لأنه حاليا بمستعمل قاعدين بنحصله بأسعار جدا ممتازة ورخيصة. فهالكرت صراحة بفئته على دقة ال 1080p بيعطي أداء جدا ممتاز وبنصح فيه وبشدة. فهون زي ما بتشوف نسخة ال EVGA، ولكن برجع وبعيد وبكرر، انت اختار اي نسخة تبريد بتلاقيها تكون ممتازة. عندك MSI، عندك اسوس، في نسخ تبريد كثير، جيجا بايت، عندك نسخ تبريد كثيرة. فاختار انت اي نسخة بتلاقيها بسعر مناسب. الكرت صراحة بتحصله بسوق المستعمل فعلا بسعر تقريبا $100. طبعا بيجي بسعة VRAM 4 جيجا بايت GDDR5، واللي هي جدا كافية لألعاب 1080p على مع فريمات يعني 60-70 فريم، وهدفنا من التجميع. فخلينا نضيف معنا على الآلة الحاسبة $100. ننتقل الآن لسعات التخزين، وصراحة كنت ناوي بهالتجميعة إنه أعتمد فقط على هارد ديسك ميكانيكي، إلا إنه صراحة بالوقت الحالي يعني بفضل جدا إنك تجيب SSD يعني وجدا وبشدة، لأنه الويندوز حاليا صراحة بتطلب SSD بسبب ثقله وإفكتات الكثير الموجود عليه. غير هيك يعني الاس اس دي صراحة راح يفرق معك جدا بالاداء، او يعني بسرعة الجهاز بشكل عام من ناحية تشغيل او تنقل بين تطبيقات، صراحة راح يفرق معك. طيب خلينا نبدأ نحكي عن الهارد ديسك الميكانيكي بشكل سريع. اختار اي هارد ديسك ميكانيكي بتلاقيه 500 جيجا بايت، 1 تيرا بايت، يعني يكون بميزانية مستعمل تقريبا $15. واكيد طبعا وظيفة الهارد ديسك الميكانيكي بهالتجميعة فقط تنزل عليه الالعاب والتطبيقات. فخلينا مبدئيا نضيف $15. ننتقل الآن لسعة التخزين واللي راح تحط عليها نظام التشغيل اللي هو الويندوز. وأنا اخترت صراحة 120 جيجا بايت، وأنت بإمكانك تختار 256 جيجا بايت يعني على حسب ميزانيتك وشو بتلاقي، ولكن 120 جيجا بايت جدا كافي. الاس اس دي فقط نزل عليه النظام فقط، لا تنزل عليه برامج ولا ألعاب ولا أي إشي، بس نزل النظام عليه عشان يصير يعطيك سلاسة وسرعة بالاستخدام. فبكل سهولة بإمكانك تحصل SSD 120 جيجا بايت بسعر ال $15 بكل سهولة. فخلينا نضيف معنا $15 على الآلة الحاسبة. ننتقل الآن للقطعة اللي قبل الأخيرة وهي الباور سبلاي. بالنسبة للباور سبلاي 450 واط كافي جدا بهالتجميعة. فسواء صح لك 400 واط أو 450 واط بسعر كويس خذه بدون تردد. وأهم إشي دائما بكل تجميعة بعيد وبكرر إنه اختار باور سبلاي ماركة كويسة ومش ماركة صينية، مهم جدا. فبإمكانك تختار سيسونك، ديب كول، EVGA، MSI، ثيرمالتك، أي ماركة كويسة، أي ماركة كويسة ب 400 واط 450 واط اشتريه، بتحصله مستعمل بحدود ال $25. فخلينا نضيف معنا على الآلة الحاسبة $25. ننتقل لآخر قطعة معنا بهالتجميعة وهي اللي راح تقدر توفر فيها مصاريك، وهي الكيس. الكيس مش شرط ابدا تختار كيس جيمنج او كيس عليه مراوح RGB واضافات والى اخره، لا بامكانك تختار اي كيس بشكله متواضع يعني، او انا بنصحك تختار اي كيس قديم عندك موجود، او تشتري اي كيس $15 يكون فقط تحط عليه القطع وركب له مروحتين تبريد، واحدة تدخل هواء وواحدة تطلع الهواء، وامورك مية مية وبالسلام. بهيك تجميعات ما بنصح صراحة انك تحط مصاريك على أشياء رفاهيات مثل الشكل وإلى آخره، أو حتى التبريد الزيادة، لأنه ما راح تحمى كثير التجميعة. فبالتالي حاول توفر فلوسك صراحة بالكيس، أو إذا أنت حاب يعني تجيب إشي RGB مثلا شكله جميل برضو كمان هذا الإشي برجع لك. فأنا صراحة حاط ميزانية $20 للكيس. بتلاقي كمان كيسات على فكرة $20 مستعمل فيها RGB وإلى آخره. فخلينا نضيف معنا
$20. فزي ما بتشوف طلع معنا سعر التجميعة $250 بالضبط. أما الآن فخلينا نروح ونشوف أداء التجميعة وننتقل للبنش مارك.
فزي ما شفتوا أداء التجميعة كان جدا ممتاز صراحة. يعني هالتجميعة بنصح فيها لإلك كبداية مثلا، تجميعة في قابل للتطوير، مثلا ممكن بعد فترة تجيب لك اي 7 جيل رابع، راح يعطيك أداء أفضل. فبس والله هذا كان فيديو اليوم، بتمنى انك تدعمني بزر اللايك وتشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات، واكيد تشارك هالفيديو مع صاحبك حتى يستفيد. فبنشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. سلام.